كلن قادر حطهم تحت شعري إلا عبد الوحش. تعرفوا على المسلسلات السورية في رمضان 2023. العربجي، ملحمة درامية بحسب صناع العمل، مسلسل بيحكي قصة عبده الإنسان البسيط يلي بيتعرض لكتير من الظلم، فبيتحول من شخص عم يدور على لقمة عيشه لمقاتل بيتبنى قضية مساعدة المظلومين والدفاع عنهم. وبضوء هالشي بتحاول بدور يلي بتلعب دورها ديما قندلفت إنه تنتقم منه بعد ما أطلق سراحه من السجن وترك والدها أبو حمزة كبير الحارة لحاله، وبتتطور الأحداث لتصير بمنحى تاني. اسم العربجي إجا من مهنة الرجل يلي بينقل البضائع على العربة سابقاً. عدس اللي بترابه إجا وقت حسابه. بهالعمل رح تتجدد ثنائية الفنانين باسم ياخر وسلوم حداد بعد عدة أعمال، آخرها ولاد البلد، على صفيح ساخن، الندم وخاتون. العربجي كان من المفروض أنه ينعرض قبل مدة، بس عمليات التحضير استغرقت حوالي 2.5 بحسب الشركة المنتجة. ويضم العمل أيضاً على قائمة أبطاله نادين خوري، ميلاد يوسف، روبين عيسى، وائل زيدان، شادي الصفدي، طارق مرعشلي، مديحة كنيفاتي، حسام الشاه، وروعة ياسين. العربجي من إخراج سيف السبيعي وتأليف عثمان جحا ومؤيد النابلسي وإنتاج Golden Line Production.